راه واحد قال راس l'avocat، انا غير راس l'avocat. الهجيمه مع الصحافة المغربيه، ملي كيديروا الضغط على الفرقة ديالي، كيهضروا على الاداء، اداء، c'est ça، اداء، ديك اداء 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 اداء. هو الاداء، هو هي الاداء، سميها كاف اداء، ماشي. انا اللي كنت خاري اليوم وصاحبي اللي كان واعر، هكا توقع في كره. لا، واضح، ما قلت لك راني انا اللي كنت خاري اليوم وصاحبي اللي كان واعر، هكا توقع في كره. ديك بن حليب ملي خرج من الكاميرا مور الماتش، ملي بدا كيهضر على ركراكي، جيب الفرقة ديالك، اليوم جبت البروج وربحوا اليوم، باش مرة اخرى يتعلم يهضر حتى هو. مقلق علاش؟ اليوم شميت الريحة د الماكلة وما كليناش. donc ملي كيعطيك الماكلة وما كتاكلش، ça veut dire اما شبعتي، ما خصني نربيهم باش الجوع ولا يرجع. كاينين كيقولوا ان شاء الله هذا راس l'avocat في الهضره، وان شاء الله يخسر، باش في الاخر نقولوا ايوا كان فيك فهمات، وعلاش حيدتوا هذا باش تجيبوا هذا. الكره غتضرب poteau وغتخرج. غتضرب poteau وغتخرج، واي واحد يدير نيه ويقول ان شاء الله غيتقاتلوا الدراري. الكره كاملة في première mi-temps ديالي رماركيت. شنو غنبقى انا لاعب باغي 3 points؟ انا باغي انا نقصر، انا مع انا البرصا، انا باش نقصر، انا ربح. انا بغيت نسمع مرة مرة غير ديك السير، مرة مرة غير ديك السير بغيت نسمعها، كتعجبني. ملي كنمشي لكازا كنسمع ديك السير، انا بيدي كنبغي نجري. يمكن فطور، فطرنا في الاخر، يمكن الحريره اللي شربوا ما كانتش مزيانه، غنبدلوها السيمانة اللي ما جا. اسمح لي، عندي مع الدارجه، فهمتي، الصحفيين كيعرفوني، كتلف لي شويه، ترجم له الدارجة ديالي باش يفهم. انا شوف، انا تزيديت في الكره، كنحمق على الكره، je suis passionné بالحق. حنا s'est battu، دابزنا مع الروح ديالنا، مع القلب ديالنا، والدراري اللي دخلوا والدراري اللي تقاتلوا، افرحوا الشعب المغربي. اللي مهم هي دوزنا سبعة النقاط، c'est extraordinaire الاول.